أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة التكاثر مكية. سورة التكاثر مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر. ألهاكم التكاثر. حتى زرتم المقابر. حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين. كلا لو تعلمون علم اليقين. لترون الجحيم. لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. سورة العصر مكية. سورة العصر مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. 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 إن الإنسان لفي خسر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق. وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق. وتواصوا بالصبر. وتواصوا بالصبر.